صباح الخير اصدقائي. طبعا وصيت بوتينات من Under Armour. طبعا مسوين عروض كلش حلوة، انه تشترون قطعتين والثالثة مجانيا تاخذوها. فوصيت بوتينات، انا كلش احب البوتينات مال Under Armour. وصيت بوتينين واخذت الثالث مجاني. تعالوا خلينا نفتحهن واشوفكم الموديلات اللي وصيتها. طبعا هذا الوصل مالتهم اللي يوصل الفاتورة. نظامهم كلش حلو، يعني شركة كلش قوية. هاي الفاتورة مالتهم. هذا البوتين الأول، وهذا الثاني، وهذا الثالث. خلينا نفتحهم ونشوفهم. شوفوا الجمال، شوفوا شلون يخبل. طبعا خفيف الى درجة، وهذا خاص طبعا مال مشي. الطرقة مالته ممتازة جدا ممتازة. ترى فعلا شكله كلش روعة. شنو موجود وياه؟ اكو اغلب عندي بوتين مرة وصيته منهم ببلوتوث كان، فما اعتقد هاي الوجبة تحتوي على البلوتوث. انه اكو تطبيق برنامج تنزلوه بالتليفون هو خاص مالتهم، فيحسب لكم المشي وكم كيلومتر، بس شنو يربط ويا التليفون، لازم انترنت يكون عندكم. خلينا نفتح البوتين الثاني نشوفه. هذا ابو البلوتوث، شوفوه هذا دازيلي واحد ابو البلوتوث. انا الصراحة ما كنت اعرف انه هذا بيه بلوتوث. باعوا هاي التعليمات مالته هنا، والربط مالته كلش سهل. الجمال، شوفوا اللون مالته، يعني اللون صدق يفتح النفس. روعة. بعد الطرقة مالته والله بيه خفية، والطرقة مالته حيل يعني اسفنجية، هيك كلش اسفنجية. هاي المخدات مثل اللي يسموها لهنا طبعا جدا مريحة، كلش حلو ترى. هذا الثاني، خلونا نفتح الثالث ونشوفه. هذا الثالث. ترى روعة يابا، ترى الصدق كلش حلوات. هذا خاص مال تمرين، مال training، هذا مصمم فقط للتمرين. هذني البقية اللي شفتهم مصممات مال مشي. لا كلش حلوة، كلش حلوة، منتجاتهم روعة. فأصدقائي اللي عايشين بتركيا أو عايشين ببقية الدول، العروض موجودة عندهم لحد الآن، إنه تشترون قطعتين والثالثة تاخذوها مجانا. فأنا اشتريت ذني القطعتين وهذا أخذته مجاني. أنصحكم. حيرة هسه شو البس ما اعرف شو اقدر، خلوني اجربها بعدين. السلام عليكم. هذا طبعا انا اخذته ذاك الاسبوع من عندهم، واخذت هذا هم بعد وياه. ترى كلش حلوات. الشغلة كلش حلوة عندهم انه يدزوا لكم هاي ال form او الفاتورة. اذا ما عجبتكم البوتينات بس مجرد تسجلون الكود مالتنا هنا والتفاصيل وترجعون ترجعوا لهم اياه ويرجعوا لكم فلوسكم.